ماذا يحدث داخل جسمك عندما تشرب القهوة على الريق؟ وما هي الأمراض التي تقي منها القهوة؟ وما هي فوائد القهوة الصحية لمرضى السكري ومرضى الضغط ومرضى القلب ومرضى الكبد ومرضى الكلى ومرضى البروستاتا ومرضى الضعف؟ سنجيبك على جميع هذه التساؤلات من خلال هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية. ولكن قبل أن نبدأ، وفضلا وليس أمرا، لا تشاهد وترحل، ولكن أكرمنا بالصلاة على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. والله ما رأيت مصليا على النبي إلا وقد جبر، صلوا عليه. وادعمنا بالضغط على زر الإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد شربت القهوة ولو لمرة واحدة، أوقف الفيديو للحظة واضغط لايك للفيديو واشتراك في القناة وفعل زر الجرس حتى نعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. القهوة هي مشروب يتمتع بشعبية كبيرة حول العالم، ويحظى بتقدير خاص من قبل الكثيرين. في السنوات الأخيرة أصبحت الأبحاث العلمية تركز على فوائد القهوة على الصحة، وخاصة عند تناولها على الريق. في هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية سنلقي نظرة سريعة على بعض الفوائد المحتملة لتناول القهوة على الريق، وكيف يمكن أن تساهم في تحسين صحتك ونشاطك اليومي. تشير الأبحاث الحديثة إلى أن تناول القهوة قد يكون مفيدا بدلا من ضارا، كما كان يعتقد سابقا. من بين الفوائد المحتملة لتناول القهوة على الريق: تعزيز الأداء البدني، إنقاص الوزن، حرق الدهون، تحسين التركيز واليقظة العقلية. بالإضافة إلى ذلك، تشير بعض الدراسات إلى أن تناول القهوة قد يقلل من خطر الإصابة ببعض الأمراض مثل السكري والسرطان. ومن الجدير بالذكر أن القهوة تحتوي على مغذيات مفيدة مثل الكالسيوم والمغنيسيوم والبوتاسيوم، بالإضافة إلى مركبات غذائية نشطة بيولوجيا مثل البلوفينولات ومضادات الأكسدة. ويعتقد أن هذه المكونات تساهم في الفوائد الصحية المرتبطة بتناول القهوة. كيف تتناول القهوة بالطريقة الصحيحة؟ قام فريق عمل قناة الوصفات الزوجية بتخصيص أفضل 3 طرق صحية لتناول القهوة، وهما كالتالي: أولا، القهوة العربية. المقادير: كوب من البن العربي المطحون، 4 أكواب من الماء، ملعقة صغيرة من الهيل، نصف ملعقة صغيرة من القرنفل المطحون، نصف ملعقة صغيرة من الزعفران، ربع كوب من مبيض القهوة. الخطوات: ضع الماء في قدر على النار واتركه حتى يغلي. أضف البن المطحون والهيل والقرنفل والزعفران إلى الماء المغلي. اخفض الحرارة واترك القهوة تغلي لمدة 10 إلى 15 دقيقة. صف القهوة وقدمها ساخنة مع مبيض القهوة. ثانيا، القهوة على الموقد. المقادير: ملعقة كبيرة من البن المطحون، كوب من الماء، سكر حسب الرغبة. الخطوات: ضع الماء في قدر صغير على النار واتركه حتى يغلي. أضف البن المطحون والسكر إلى الماء المغلي. اخفض الحرارة واترك القهوة تغلي لمدة 5 دقائق. صف القهوة وقدمها ساخنة. ثالثا، القهوة السريعة الذوبان. المقادير: ملعقة صغيرة من القهوة السريعة الذوبان، كوب من الماء الساخن، سكر حسب الرغبة، حليب حسب الرغبة اختياري. الخطوات: ضع ملعقة صغيرة من القهوة السريعة الذوبان في فنجان. أضف الماء الساخن إلى الفنجان وقلب جيدا حتى تذوب القهوة. أضف السكر والحليب حسب الرغبة وقلب جيدا. قدم القهوة ساخنة واستمتع بها. ماذا يحدث في جسمك عندما تتناول القهوة على الريق؟ تحسن الأداء البدني. تناول القهوة قبل التمرين يمكن أن يعزز الأداء البدني بنسبة 30 إلى 40%. تحسن وظائف الدماغ. القهوة تساعد في تحسين الذاكرة والتركيز والانتباه. تزيد حرق الدهون. تناول القهوة على الريق يزيد من معدلات حرق الدهون. تقلل من خطر السكري من النوع الثاني. شرب القهوة يمكن أن يقلل من خطر الإصابة بمرض السكري من النوع الثاني. تساعد في مكافحة الاكتئاب. تناول القهوة يمكن أن يساعد في مكافحة الاكتئاب وتحسين المزاج وتعزز مستويات الطاقة. القهوة تساعد في زيادة مستويات الطاقة والنشاط. تقلل الرغبة في تناول
تناول الطعام. القهوة تساعد في التحكم في الشهية وتقليل الرغبة في تناول الطعام. مضادات الأكسدة. القهوة تحتوي على مضادات الأكسدة التي تساعد في مكافحة الجذور الحرة الممرضة، تحسن الحالة المزاجية. تناول القهوة يساعد في تحسين المزاج وتخفيف الضغط النفسي، تهدئ الأعصاب. القهوة تساعد في تهدئة الأعصاب وتقليل القلق والتوتر. هل تناول القهوة على الريق آمن لمرضى البروستاتا؟ وكيف تؤثر القهوة على مرضى الضعف الزوجي؟ عند تناول مريض البروستاتا والضعف الزوجي للقهوة على الريق قد يتأثر بزيادة الأعراض البولية مثل كثرة التبول بسبب مادة الكافيين الموجودة في القهوة. القهوة قد تضر بصحة البروستاتا بسبب احتوائها على نسبة عالية من الكافيين، وقد تزيد من خطر الإصابة بالتهاب البروستاتا. ومع ذلك تشير بعض الدراسات إلى أن تناول القهوة قد يقلل من خطر الإصابة بسرطان البروستاتا. لذلك ينصح مريض البروستاتا والضعف الزوجي الذي يتناول القهوة الابتعاد عن المنبهات أو التقليل منها مثل القهوة والشاي وبهارات الطعام، لما لها من أثر سلبي على تفاقم أعراض البروستاتا. تناول الأدوية بشكل منتظم وفقا لتوجيهات الطبيب. ممارسة الرياضة والمشي للحد من الالتهابات وتحسين الأعراض. تناول كمية معتدلة من القهوة، حيث يمكن أن تزيد الكميات الكبيرة من القهوة من خطر التهاب البروستاتا وارتفاع نسبة الاستروجين في الجسم. وماذا عن مرض السكري؟ هل تناول القهوة على الريق ضار لهم أم مفيد؟ عند تناول مريض السكري للقهوة على الريق قد يتأثر مستوى السكر في الدم بسبب الكافيين الموجود في القهوة، وبعض الدراسات تشير إلى أن شرب القهوة قد يقلل من خطر الإصابة بمرض السكري من النوع الثاني. ولكن إذا كان الشخص مصابا بالفعل بمرض السكري فإن تأثير الكافيين في عمل الأنسولين قد يترافق مع ارتفاع مستويات السكر في الدم أو انخفاضها. لمرضى السكري الذين يتناولون القهوة يمكن اتباع بعض النصائح المهمة: تناول القهوة باعتدال وبدون سكر، مراقبة مستويات السكر في الدم بانتظام. لتحديد تأثير القهوة على مستويات السكر استشارة الطبيب قبل تناول القهوة للحصول على توجيهات حول كمية الكافيين المناسبة. تجربة القهوة منزوعة الكافيين كبديل إذا كان للكافيين تأثير سلبي على مستويات السكر في الدم. يجب على مرضى السكري الاهتمام بشكل خاص بعاداتهم الغذائية والتحكم في نسبة السكر في الدم من خلال تضمين أطعمة معينة تساعد في السيطرة على مستويات السكر في الدم بشكل طبيعي. إذا كنت تعرف مريض سكري ويشرب القهوة شارك له هذا الفيديو الآن. نأتي الآن لمرضى القلب ومرضى الضغط. هل تناول القهوة على الريق آمن لهم أم لا؟ عند تناول مريض القلب والضغط للقهوة على الريق يمكن أن يؤثر ذلك على ضغط الدم بسبب محتوى الكافيين في القهوة. ومع ذلك تشير بعض الدراسات إلى أن تناول القهوة بكميات معتدلة من كوب إلى 3 أكواب يوميا قد يكون له فوائد صحية للقلب والأوعية الدموية، وقد يساعد في العيش لفترة أطول. أهم نصائح لمريض القلب والضغط الذي يتناول القهوة: تناول القهوة باعتدال. يمكن لمرضى ارتفاع ضغط الدم تناول القهوة باعتدال، حيث ينصح بتناول ما يعادل 4 إلى 5 فناجين من القهوة يوميا كحد أقصى. الانتباه للأعراض المصاحبة: يجب على مرضى ضغط الدم توخي الحذر بشأن بعض الأعراض الشائعة المصاحبة لتناول القهوة مثل الأرق والقلق وحرقة المعدة والارتجاع الحمضي والصداع. استشارة الطبيب: تأكد من استشارة طبيبك قبل تضمين القهوة في نظامك الغذائي اليومي، خاصة إذا كنت تعاني من ارتفاع ضغط الدم المزمن. يجدر بالذكر أن القهوة لها فوائد صحية عديدة مثل تقوية الذاكرة والوقاية من مرض الزهايمر وتقليل خطر الإصابة بالاكتئاب. ومع ذلك يجب تناول القهوة بشكل معتدل واستشارة الطبيب حول كيفية تضمينها في نظامك الغذائي بطريقة آمنة وصحية. وماذا عن نصيب مرضى الكبد ومرضى الكلى من فوائد وأضرار شرب القهوة على الريق؟ عند تناول مريض الكبد والكلى القهوة على الريق يمكن أن يكون لها تأثيرات مختلفة على صحتهم. القهوة تحتوي على الكافيين والذي يمكن أن يسبب زيادة مفاجئة وقصيرة المدى في ضغط الدم. تناول كميات كبيرة من القهوة الغنية بالكافيين قد يلحق الضرر بالكلى، حيث يعتبر ضغط الدم ثاني أكثر أسباب أمراض الكلى شيوعا بالنسبة للكبد، حيث تشير بعض الدراسات إلى أن تناول القهوة قد يكون له فوائد صحية. فقد وجدت دراسة أن استهلاك القهوة مرتبط بانخفاض خطر الإصابة بأمراض الكبد الدهنية بنسبة 35%،
30%. كما أظهرت الأبحاث أن شرب القهوة يمكن أن يقلل من تركيزات إنزيمات الكبد، وخاصة لدى الأشخاص الذين يستهلكون كميات كبيرة من الكحول. ومع ذلك يجب أن يأخذ مرضى الكبد والكلى بعين الاعتبار أن القهوة ليست علاجا سحريا لأمراض الكبد والكلى. ينصح بتناول القهوة بشكل معتدل والتركيز على تحسين نمط الحياة العام واتباع نظام غذائي صحي ومتوازن. أهم نصائح لمريض الكبد والكلى الذي يتناول القهوة: تناول القهوة بشكل معتدل، تجنب شرب كميات كبيرة من القهوة الغنية بالكافيين للحد من تأثيرها على ضغط الدم والكلى. اختيار القهوة السوداء: تناول القهوة السوداء بدون كريمة أو سكر قد يكون أفضل لصحة الكبد. الحفاظ على نظام غذائي صحي ومتوازن: تناول الأطعمة الغنية بالألياف والفواكه والخضروات والبروتينات الصحية للحفاظ على صحة الكبد والكلى. ممارسة الرياضة بانتظام: يمكن أن تساعد الرياضة في تحسين صحة الكبد والكلى والحفاظ على وزن صحي. في الختام، يبدو أن تناول القهوة على الريق قد يكون له فوائد صحية متعددة، ومع ذلك يجب أن نتذكر دائما أن تناول القهوة بكميات معتدلة هو المفتاح للاستفادة من هذه الفوائد دون التعرض للآثار الجانبية المحتملة. مشاهدينا الكرام، هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء. جميع حقوق التأليف والنشر محفوظة فقط وحصريا لقناة الوصفات الزوجية.